واهل البحر يعيشون. نقول صبحكم الله بالخير يا شباب واهل البحر يعيشون. يوم ثاني، رحلة ثانية، ناخذ ريوقنا اول شيء، بعدها ان شاء الله بنروح على المركز نشيل اغراضنا ومتجهين ان شاء الله الى المارينا. تعال ساعدنا. فك الشكاشك ابوي. بيزيدي خبري انا رجليت. اهم شيء لايس، كثر من الايس. نودي وين شارك اليوم؟ والله انا اتصلت عليه بس هو الرجال مشغول عادي، انتوا حظكم معاه. ماشيين زوم بالخشم. شفته يبي له تنظيف الاشواط. باذن الله متجهين للمكان السر. بسم الله توكلنا على الله. هذه الاجواء. الحمد لله وصلنا بالسلامة إلى طبعانة أيونا هني في ينبع. ما شاء الله من كثر ما أن الرؤية واضحة تشوفونها من فوق هني. بينت شوف. بينت؟ رك أيونا. شوفوا ما شاء الله الرك. حننزل على طول على الرفاص نشوف المروحة وبعد كده نطلع وندخل من جوا السفينة من الفتحات، حتلاقوا فيه فتحات. اوكي اثنين بدي. عبد الله انت لحالك صح؟ انا معي محرم. ما معك محرم انت. ما بدي تبعي ها؟ اوكي انا بدي تبعك ها؟ خلاص. تبع علي. حلوة. بسم الله. انا اسوي كذي. يمديك ركب. يلا 1 2 3. شو الرؤية؟ لا يعني ما ادري شنو اقول، بس قاعد اشوف الكويت من فوق. كذي الكويت. بداية غوصاتنا في مدينة ينبع كانت على الطبعانة الشهيرة أيونا، المعلم الأساسي للغواصين الزوار لهذه المنطقة. خطتنا للغوص على الطبعانة هذه راح تكون من أسفل السفينة، وصوت الساعة اللي سمعتوه هذا دليل على أن احنا عدينا عمق 30 متر ومتجهين إلى أعمق من كذي، متجهين لل40، ومن بعد ال40 بتشوفونا بننزل أكثر على وين؟ على البروانة، أو مثل ما يسمونها الرفاص اللي قاعد يصورها الكابتن عبد الإله، واللي كانت على عمق 47 متر إلى 48 متر. وتخيل وانت قاعد في نفس المكان مجرد ما تلف راسك لجهة اليمين تشوف التونة مرة عليك من نوع اللونج تيل، منظر جدا رهيب لأحجام جدا كبيرة من هذه التونة. هذه كانت مجرد المرحلة الأولى من الغوصة، أما المرحلة الثانية اللي لازم تجهز فيها ليتك وتبدأ دش في الأماكن الضيجة والمظلمة داخل السفينة. سفينة قديمة بقدم المرجان اللي باني عليها يرجع تاريخها لأكثر من 100 سنة، ويقال أن سبب غرقها هو توربيد من سفينة معادية لها في الحرب العالمية الأولى. المهم ما علينا، خلونا نشوف الشباب وين راحوا. هذا اللي قدامنا الكابتن راشد السند والكابتن محمد الجماز، والكابتن راشد أشر لي ويقول لا تحاتي موضوع الديكو عندي والتانك هذا بيقعدني لين أخلص وقتي كله. ومثل ما استمتعنا وياكم باكتشاف أسفل السفينة واكتشاف داخلها أيضا لسطح السفينة متعة لا تضاهى، ابتداء من المداخن هذه اللي قاعد تشوفونها.
تجمعات كبيرة من الأسماك والأحياء البحرية على هذه السفينة، والشيء الغريب طريقة بنيان المرجان عليها اللي ما تخليك تفرق ما بين الصخر وما بين السفينة. أما هذا الجزء اللي طلع منه الكابتن محمد الجماز فهو مقدمة السفينة والقريبة من الشعب المرجانية، وعلى أعماق تتراوح ما بين 20 إلى 15 متر. انتهينا من تغطية السفينة، لكن غوصتنا ما انتهت. تدرون ليش؟ صفاء الرؤية وجمال المكان ما يخليك تمشي منه. ناس تبي تاخذ لقطة تذكارية، وناس تبي تجرب مهاراتها في الرينج بابل، أو مثل ما نقدر نسميها بالفقاعة الحلقية، واللي علمناكم على طريقتها في فيديوهات سابقة بالانستغرام. المهم شوفوا هذه اللقطة وتخيلوا انها مأخوذة من عمق 20 متر. ما أقول إلا يا رباه على هذه الرؤية فل HD. وفي نهاية كل غوصة وقفة سلامة على عمق 5 أمتار لمدة 3 دقائق بعيدا عن السفينة وقريبا من الريف المجاور لها. وكما للسفينة جمال أيضا للريف المجاور نوع آخر من هذا الجمال. قول لي طيب حلوة. الغوصة يبيه 47 ما تجيب راسك. يبيه معاك فل كوبمنت تكنيكال. يبيه 200 على قولتك. 200 لها توين و50%. 50%. ساعتين. صراحة غوصة مرة روعة، أول مرة أغوص في البحر الأحمر في عيونه. صراحة جدا روعة. بس هذه أول مرة بعد 2000. إن شاء الله. الله يحفظكم. رؤية نار طرب صراحة. شوف كل السفينة، شوف كل السفينة، شيء خرافي. شوف ما شاء الله. شوفوا ناظر وين لعبة الرجال. الحمد لله خلصنا، لبسنا اغراضنا، جهزنا حق الغوصة الثانية. غوصتنا راح تكون في نيمو جاردن. يقولون ما شاء الله الشباب متروس نواجذ تحت، بنصورها ان شاء الله. غوصتنا الثانية في ينبع كانت في نيمو جاردن، وكان باستقبالنا في غوصة أسماك التونة مثل ما كانت تستقبلنا في كل غوصة من الغوصات اللي طافت. باختصار مكان من أجمل الأماكن اللي ممكن تغوصونها في حياتكم في البحر الأحمر. وإذا كنتوا تعتقدون أني أنا أبالغ في هذا الكلام فخلكم متابعين وشوفوا الفيديوهات الجاية وشوفوا ردة فعل الشباب بعد طلعتهم من الغوصة. طبعا بغض النظر عن أسماك الناجل اللي قاعد تمشى في كل مكان من هذا المغاص وبأحجام ديناصورية الله يحفظها من الصيادين ويجعلها ذخر للغواصين والمصورين. المرجان في هذا المكان ما شاء الله يبني على أي شيء يطوله، حتى هذا السنوركل ما سلم منه. أسماك الناجل من فصيلة الهامور، وتعد السمكة الأولى المحببة لدى سكان البحر الأحمر، وعلى قائمة الطعام بطريقة الكوزي مع الصيادية وجيب طبخ. هذا كان جزء بسيط من هذا المغاص، لكن شوفوا معانا الموريئيل وشوفوا معانا البفر فيش، وبعدها أتي مجاميع الأسماك الكبيرة اللي قاعد تغطي هذا المكان واللي ممكن تحجب عنك الرؤية عن صاحبك اللي وراك.
أخونا الكابتن عبد الإله باشا رحيل سمى هذا المكان بالنيمو جاردن، والسبب هذا التجمع الكبير لأسماك النيمو وشقائق النعمان اللي ما قد شفنا مثلها في حياتنا وفي غوصاتنا في البحر الأحمر بمثل هذه الكثافة. بكل صراحة بعد كل اللي شفتوه في هذا الفيديو، شنو تقييمكم حق هذا المكان من 10؟ أنا خلوني أقول لكم، خلونا نطلع فوق بعد ما نخلص استراحة السطح ونشوف رأي الشباب. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسونا باللايك والسبسكرايب علشان تكونون أول بأول ويانا في آخر الفيديوهات. وأهل البحر شلون الغوصة؟ نار، ما شفت احلى من هالمكان ما صراحه. شاء الله. شلون الغوصة؟ مكان طبيعي 100%، ما حد جايزه، ما حد غايز قبل، ما حد. شلون الغوصة؟ انا ما اقول، اسالهم إيه. انا المكان عارفه. شوف الشباب قول له ما راح اروح الشام صراحه. ها لك ما حيروح شر. خلاص؟ ناخذ لك واحدة غرفة بايبس على طول؟ على طول. طافك والله طافك ما نزلت. والله طافك نص عمرك طافك. ليش؟ الله يحيينا ليش نسوي ها؟ ايش تقول حق اللي ما اقول له نزل؟ ليش ما نزلت؟ حرام عليك نايم، ليش نايم؟ حرام. انا زعلت. كانت هذه نهاية غوصتنا في ينبع مع الشباب، والبحر معانا واهل البحر يعيشون.